ما تعيب علي وعلى اللجنه مالتي واللي انقلت كلها. زين هسه ناصر الغنام النقل، زين الاعضاء مال اللجنه مو النقله كلهم واحد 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 اربعتهم، ابو المخابرات النقل وبالامن الوطني النقل وبالاستخبارات النقل. يعني الله اكبر، لجنه كامله من كبيرها لصغيرها النقلوا ليش؟ زين شو ما سمعنا من عندك اشاده، لا من عندك ولا من غيرك، شو ما سمعنا من عندكم اشاده وقلتوا بارك الله بيكم؟ ما قلتوا بارك الله بيكم، انتوا كشفتوا عن ملف خطر في الكلام، لا تحرف الكلام، لا تزايد علي بالكلام. انا اسالك، كانت التقاعد منها ملايين ومليارات تروح شهريا، ومؤسسه الشهداء تروح منها مليارات وملايين، وين كانت هاي الفلوس تروح؟ لا تزايد علي، ابد لا تزايد علي. موضوع اخر، انت اليوم ممثل بالبرلمان وانا دا احكي وياك قدام العالم، واتهمت ضابط موجود بالشرطه مال انبار عنده 4 من عائلته مزورين، ليش ساكت انت عنه؟ ليش ساكت انت عنه؟ ليش ما تطلع بالتلفزيون تحكي اذا انت صدق ضد الارهابيين ضد السارقين والمزورين؟ ما تطلع تحكي، لو بس فالحين انتم تحكون تتهمون الناس الشرفاء اللي يطلعون المزورين والسراق. ما تقدر تجاوبني اخويا، ما تقدر تجاوبني. انا اعرف السبب شنو، والناس اللي قاعدين يسمعون يعرفون شنو السبب. ما تقدر تجاوب، بس انا احكي براحتي اخويا. انا ناصر غنام احكي بالتلفزيون واحكي هنا، وانا بالنسبه لي والله ما اخاف بس من رب العالمين، ابدا ما اخاف بس من رب العالمين. واللي ماسكني وما مخليني اكمل ما موجود بجعبتي هو التزامي بالضوابط العسكريه والاوامر العسكريه مالتي، ولكن يجي اليوم وسجلها علي انت وابناء الانبار، والله العظيم كل واحد لحظ طينته بدستك. قمنا نخجل، عندنا ملفات مخزيه، انا عندي ملفات مخزيه. أنا بالنسبة إلي اشتغلت قائد عمليات الأنبار، كل الشغلات العوجة اللي كانت تصير بمحافظة الأنبار موثقة عندي من خلال عملي، كلها موثقة عندي، ولكن قلنا نستحي ما نقدر نحكي لأنه ما بقى عندنا وجه قدام العالم نحكي، ما بقى وجه عندنا. ليش ما طلعت انتقدت الموظف بالتقاعد اللي يحاول يبتز الامرأة بشرفها حتى يكمل لها المعاملة؟ شو ما طلعت حكيت تقول والله أنا ما شفت بعيني 400 معاملة، ما شفت بعينك؟ يعني كله كذب الحكي، يعني هيئة القضاء تكذب، مجلس القضاء يكذب، الدنيا كلها تكذب، كلها كذب، بس أنتم صحيح.